عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم سيسيات مطبخ من نضال. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة ودائما في إطار الحلويات. فغادي نشارك معكم هاد لي زونطرومي اولا هاد لي ميني بوشيت اللي كيجيو رائعين جدا. كما كتشوفوا يعني فيديو واحد، يعني وصفة واحدة ولكن غنية بالوصفات، لانه في وسط الوصفة كاينين مجموعة ديال الوصفات اللي غادي تستافدوا منها اكيد. وبهذه المناسبة غادي يكون هذا هو آخر فيديو لهاد السنة، فكنتمنى يعني هاد السنة دازت علينا كاملين الحمد لله. على كل حال دازت علينا شوية قاصحة، ولكن الحمد لله كانوا فيها بزاف ديال الدروس وبزاف ديال العبر اللي كنتمنى كل واحد منا على الاقل ياخذ عبره او لا جوج او لا، يعني يستافد يكون خدا واحد الحاجه من هاد السنه، لانه فعلا كانت شويه قاصحه. ونتمنى السنة الجديدة تدخل عليكم بالصحة وبالهنا وبالعافية ويرفع علينا الله هذا الوباء ونرجعوا لحياتنا الطبيعية. وهادشي اللي كاين، فكنتمنى لكم سنة سعيدة. غادي نحضروا دي ميني بيشات اللي غادي نحضروهم بمذاق الشوكولا والنعناع، وغادي نديروا لو بسكوي كويير اللي غادي يجي هو القاعده ديال هاد لوغاتو ديالنا اولا هاد لي ميني بيشات ديالنا. فكما كتشوفوا الشكل ديالهم كيجي اكثر من رائع. فغنعطيكم ايضا طريقه ديال التزيين اللي غادي تمزج بين الفولور وايضا الكلاصاج، وايضا طريقه تحضير هاد لي تويل اللي كنزينوا بهم هاد لي غاتو ديالنا. فخليكم معايا غادي نشوفوا المقادير، طريقه التحضير وفرجه ممتعه. اذا على بركه الله، فبالنسبه للمول اللي غادي نستعمل فهو مول ديال لي ميني بوشات كما كتشوفوا ديال لا مارك سيليكو مارت. فهو هذا يعني كيجي على هذا الشكل. وغادي نبدا اول شيء بلانسير. فكنحتاج هاد الشوكولا اللي بالنعناع كما كتشوفوا شوكولا مونط، فكيتباع بحال هكا. ما متوفرش عندنا ممكن نعوضوه يعني النعناع عادي اولا بالنكهه ديال النعناع. فهو هذا لو شوكولا، يعني كيكون شوكولا ويعني عاطي مذاق ديال النعناع، فيه واحد الحشوه من الداخل اللي كتعطي له ديال النعناع. فكنحتاج فيه 130 غرام ديال هاد الشوكولا اللي كتشوفوا. هذه الحشوه الداخل اللي كيكون فيها لو ديال النعناع. كنحتاج ايضا 65 غرام ديال الكريمه سائله. كنحتاج هنا درت نص ورقه، من الافضل ديروا ورقه لانه نص ورقه ما جمدتش ليا هذا الخليط. وكنحتاج ورقه ديال النعناع. اول شيء كناخذ داك النعناع وكنديرو في الكريمه وكنسخنهم اولا كنغليهم على النار. في نفس الوقت كناخذ الشوكولا، يعني كنوجدو هكذا على جنب. هنا بعد ما غلات ليا الكريمه، فهنا الا يعني ما استعملتوش هاد الشوكولا بالنعناع، فمن الافضل تغليوها وتخليو دوك الوريقات فيها شويه، يعني حتى يطلقوا المذاق ديالهم اكثر. وعاودوا سخنوها مره ثانيه باش هكا تقدروا تذوبوا فيها الشوكولا. سينون ذوبوا الشوكولا في حمام مائي وعاد خلطوه مع الكريمه. كنخلط هاد الشوكولا مع الكريمه وكنخلط مزيان حتى كيذوب. طبعا بعد ما كنكون صفيت يعني الكريمه من النعناع، كنصفي الورقه ديال الجيلاتين من الماء وكنضيفها لهذا الخليط وكنحرك مزيان. وصافي هنا كناخذ مول اللي يعني يجيني كانسير. فانا اختاريت هذا المول حتى هو على شكل بوشات صغيره اولا ميني بوش. وكنكب هذا الخليط وكندخلو المجمد. من الافضل ليله كامله، فهنا خليوه يعني ليله كامله باش هكذا كيجمد. وكما قلت لكم ضيفوا نص ورقه اخرى ديال الجيلاتين، يعني استعملوا في الخليط ورقه ديال الجيلاتين باش هكذا يجمد لكم هذا الخليط. انا استعملت نصف ورقه وما عطلتوش في الكونجيلاتور فما جمدش تماما. وغادي ندوزو باش نحضروا لو بسكوي كويير ديالنا. فكنحتاج 120 غرام ديال بياض البيض، وكنحتاج 80 غرام ديال اصفر البيض. كنحتاج 100 غرام ديال السكر، وكنحتاج 100 غرام ديال لافارين، وطبعا رشه ديال الملح. كنضرب بياض البيض مزيان. ملي كيبدا كيطلع لي كنضيف ليه السكر تدريجيا، وانا كنضرب حتى كنحصل على مورينغ. ثم كنحتفظ به على جنب وكناخذ اصفر البيض وكنضربو حتى هو حتى كيبيض اللون ديالو وكيضاعف الحجم ديالو. كنخلط بين الخليطين بياض البيض واصفر البيض وكنضيف الدقيق تدريجيا. وانا كنخلط من التحت للفوق هكذا باش كيحافظ ليا، يعني كيبقى الحجم ديالو اولا الكثافه ديال بياض البيض محتفظ بها وما كينزلش.
كنوضع الخليط ديالي في بوش وكنبدا نشكل هكا دي بودوار. فهنا راه كنديرهم هكذا عراض شويه وفي نفس الوقت يعني ماشي ملاصقين، باش غادي نستعمل كل قطعه في بيوشيت، يعني كل وحده غادي تكون كقاعده ديال بيوشيت. كنبقى مستمره حتى ندير حتى كنكمل العدد اللي بغيت ديال هاد القطع. وهنا غنعطيكم ايضا انا غنستعملها في كاطو واحد اخر هكذا. الا كنتو بغيتو ديروا قطعه واحده فكديروا يعني هكا كتخرجوا العجينه رقيق وحده لاصقه على وحده باش من بعد كيوليو يعني كيطيبوا كيتلاصقوا كيعطيونا قطعه واحده. وممكن كما قلت لكم حتى هو ديروه قاعده البسكوي اولا ديروه في الشارلوط، يعني في اذا بغيتو تحطوا كاطو شارلوط ديالكم فهذا هو لو بسكوي اللي كنستعملو هنا. ممكن يعني قبل ما طيبوه كترشوا بالسكر كلاصي اولا بالكاسونات كما كتشوفوا هنا، كيعطي قرمشه وكيعطي حتى يعني اللون لهاد البسكوي ديالنا. وصافي كندخلو الفرن على حراره 200 درجه لمده ديال 8 حتى 10 ديال الدقائق. كنحصل عليه على هذا الشكل كيجي رائع جدا وكنحتفظ به على جنب كيبرد. هنا غادي ندوزو باش نحضروا لاموس ديالنا شوكولا اللي غادي نستعملوا فيها هاد الليمون اللي شاركت معكم في الاول. باش نعطيو قرمشه اولا الطبقه الكروستيون لهاد البيشات ديالنا اولا هاد الكاطو ديالنا. فخديت هاد الكريب دونتيل كما كتشوفوا كيتباعوا بحال هكا، وفقط عطيتهم واحد اولا ضفت لهم الداخل ديالهم عمرتهم بشويه ديال حليب مركز محلى فقط باش نعطيهم ديك التعليكه وفي نفس الوقت هما كيعطيونا قرمشه. هنا راه ممكن فقط يعني تهرمشوهم بيديكم وتضيفوا لهم واحد المعلقه ديال هاد الحليب مركز محلى وديروهم فوق لي بودوار. المهم كيبقى لكم الاختيار كتبدعوا كيف ما بغيتوا. انا قلت غنخليهم بحال هكا لانه يعني قطعه غتجي على قياس هاد البيوشيت. ثم هنا مررتهم في الشوكولا، طبعا شوكولا اللي ذوبته خليته حتى برد شويه هكذا باش ما يرطبش ليا هاد لي كريب دونتيل يبقاو محافظين على القرمشه ديالهم. وصافي هنا كنقلب عليهم هاد القطع ديال البسكوي باش هكذا ما حد الشوكولا باقي دايب غادي يلصقوا عليهم، يعني الوجه ديالهم هو اللي غادي ندير على القطعه ديال الشوكولا اولا القطعه ديال الكريب دونتيل باش تجي لتحت هو القاعده، لانه غادي تكون هي قاعده ديال البسكوي ديالنا. وغادي ندوزو باش نحضروا لا موس الشوكولا ديالنا. فغنستعملوا فيها شوكولا نوار وشوكولا اولي. فكنحتاج 200 غرام بين الشوكولا الاسود والشوكولا بالحليب. كنحتاج 100 غرام ديال الكريمه الانجليزيه، فانا ديجا شاكسه معكم غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. كنحتاج ورقه ديال الجيلاتين وكنحتاج 300 غرام ديال الكريمه السائله. كناخذ الشوكولا وكندوبو في الكريمه الانجليزيه. فانا لا كريم اونغليز راه ديجا يعني سخونه وكما كتشوفوا انا باقا مخليها هكا في حمام مائي باش تبقى يعني هكا محافظه على الحراره ديالها وتقدر اولا نقدر ندوب فيها هاد الشوكولا. وقت اللي كنوضع الشوكولا في لاكريم فكنبدا نضرب في لاكريم. وهنا لاكريم دائما كما كنقول لكم كنطلعوها ميمونطي. خلطت هاد الشوكولا ديالي اللي كيكون داب في هاد لاكريم اونغليز، ثم كنصفي الورقه ديال الجيلاتين من الماء مزيان وكنضيفها وكنخلط مزيان. كنخلي شويه يعني كتنزل الحراره ديالو وصافي كناخذ يعني كنخلط بين الشوكولا اولا خليط الشوكولا مع خليط الكريم حتى كنحصل على خليط واحد. وكما كتشوفوا هذه هي لاموس ديالنا فكتجي هكا خفيفه وكتجي لامعه كتجي رائعه جدا. وما نقولش لكم طبعا على المذاق فرائع رائع جدا. صافي هنا كناخذ المول ديالي وكنبدا نعمرو حتى للنصف تقريبا بهذا الخليط ديال لا كريم اولا هاد لاموس اللي حضرنا على هذا الشكل. ثم كناخذ القطع ديال الشوكولا اللي حضرنا اولا لانسيغ الشوكولا بالنعناع اللي حضرنا وكنوضعوه في الوسط كما قلت لكم. يعني كان خاصو يجمد اكثر وعطيتكم يعني نصائح باش يعني انكم تخليوه اكثر في المجمد. وايضا تضيفوا يعني ديروا ورقه الجيلاتين ماشي نص ورقه كما درت انا. صافي كناخذوا هنا القطعه ديال البسكويت كويير ديالنا اللي طبعا لصقنا فيها داك القطعه ديال الكريب دونتيل اللي عمرناها بالحليب مركز محلى وبالشوكولا اولا غطيناها بالشوكولا وكنديروها وكنضغطوا شويه باش كتثبت مع لاموس. وصافي كنغطيو المول ديالنا وكندخلوه للمجمد ليله كامله طبعا.
وغادي نحضروا دابا الكلاصاج ديالنا اللي غادي نزينوا به هاد لي بوشيت ديالنا. كنحتاج 50 غرام ديال الماء مع 100 غرام ديال الجلوكوز، كنحتاج 100 غرام ديال السكر سنيده، كنحتاج 65 غرام ديال الحليب مركز محلى، وكنحتاج 100 غرام ديال الشوكولا، انا استعملت الشوكولا بالحليب، وكنحتاج ايضا ورقه اولا 2 ورقات ديال الجيلاتين اللي كنرطبهم طبعا في الماء بارد. كنضيف السكر على خليط الماء والجلوكوز وكنوضعهم على النار حتى كيوصلوا لدرجه حراره 103 درجه. وفي نفس الوقت فكناخذ الشوكولا بالحليب كنوضعوه في بول وكنضيف عليه الحليب المركز المحلى. نفس الطريقه باش كنحضروا يعني الكلاصاج اللي كنديروا بالالوان احمر او اصفر او لا، هنا فقط عوض الشوكولا الابيض بالشوكولا بالحليب باش يعطيني يعني الكلاصاج ديالي يجي باللون يعني بني او لا مارون. هنا بعد ما وصل ليا الخليط ديالي ل 103 درجه فكناخذو وكنضيفو على الخليط ديال الحليب المركز مع الشوكولا وكنخلط مزيان باش هكذا الشوكولا ديالي كيذوب في هذا الخليط. ثم كنقطر الجيلاتين ديالي من الماء مزيان وكنضيفو وكنخلط على هذا الشكل يعني حتى كيذوب لا جيلاتين. هنا ممكن نستعملوا الميكسور باش نتاكدوا ان يعني ما بقاش عندنا هكا قطع ديال الجيلاتين. صافي كنغطي هاد الوجه ديال الخليط ديالي بفيلم اليمونتير، وهنا من الافضل نخليو هاد الخليط في الثلاجه على الاقل ليله كامله. وصلنا هنا للتزيين ديال هاد لي بوشيت ديالنا، فكنديمو ليهم يعني الا كانوا جامدين مزيان فكيديمولاو بسهوله جدا. وطبعا التزيين كيبقى اختياري، فعطيتكم يعني طريقه تحضير الكلاصاج. وهنا كما كتشوفوا يعني هادو كنرشهم بهاد الفولور سبراي، فهادي يعني ممكن يعني عطيتكم بزاف ديال كيفاش تحضروها، يعني تخدموا بلير بروش بزبده الكاكاو وبالملون. ممكن الا توفرتوا على البيستولي كديروا الخليط ديال الشوكولا مع زبده الكاكاو مع الملون، او لا كتشريو يعني انا هنا استعملت غير القرعه اللي كتباع فولور سبراي، فكتباع قرعه يعني اللون اللي بغيتو. وكنرش هنا درت هذا اللون الاخضر باش نديرو ان غابيل ديال النعناع. وطبعا الكلاصاج اللي درتو بالشوكولا باش نديرو ان غابيل ديال الشوكولا. ممكن تخليوهم كيف ما هما هكا بالفولور، ممكن ديروا غير الكلاصاج، وممكن ديروا مزيج بين الفولور والكلاصاج كما غندير دابا. يعني حتى كنرشوا لو فولور عاد كنديروا الكلاصاج وكنديروا هكا غير في النصف باش كيبقى نص فولور ونص بكلاصاج. وغادي نحضروا دابا لي تويل دونتيل ديالنا اللي غادي نستعملوهم في التزيين. فكنحتاج 80 غرام ديال الماء، وكنحتاج 10 غرام او واحد المعلقه صغيره ديال الدقيق هنا، وغادي نضيف ملون اخضر. فغادي نعاود نفس الخليط وغندير فيه ملون اولا نضيف فيه شويه ديال بودره الكاكاو باش يجيني يعني باللون بني. فهنا باش نبقاو دائما في الغابيل ديال النعناع والشوكولا. كنخلط هذا الخليط ديال الدقيق حتى كنحصل على خليط واحد، وكناخذ مقله اللي كنوضع فيها واحد المعلقه ديال الزيت. كنخلي هاد المعلقه ديال الزيت كتسخن، بعد ما كتسخن كناخذ شويه من الخليط، واحد المعلقه تقريبا ديال الخليط، وكنوضعها فوق هاد الزيت. وكيكون داك لو شوك ديال الزيت مع الماء كيبدا هاد الخليط كيتبخر يعني كيتبخر الماء، وكيبقى لينا غير الدقيق اللي طبعا مقلي في الزيت، وكيعطينا هذيك الشبيكه اللي كتجي هكا يعني على شكل دونتيل. بعد ما كتنشف تماما اولا ما كيبقاش الماء تماما، يعني كنحصلوا على قطعه اللي كتكون قاصحه، فكنزولوها يعني كناخذ واحد سباتول وكنحاولوا اننا نزولوها من المقله. طبعا هنا المقله تكون ما كتلصقش، وكنبقاو مستمرين بهذه الطريقه يعني حتى كنكملوا يعني الكميه اللي بغينا. كما قلت لكم غادي نحضر بين هذا اللون الاخضر واللون البني. ونرجعوا للبوشيت ديالنا. فهنا هادو كما شفتوا يعني خليتهم هكذا غير بالفولور، درتها كنقيطات اولا دميعات ديال هاد الكلاصاج. المهم مزيان فالتزيين كيبقى طبعا اختياري لكم كيف ما بغيتو. وكنكونوا بهكذا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. غادي نخليكم مع الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا، والى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.